شو أكتر سؤال تكرهوه؟ ليش؟ ليش هيك سويت؟ قديش عمرك؟ يجي يسألني إشي وأنا أحكي له ما بعرف، هو يرجع يرد لي كيف ما بتعرفي؟ ما بتعرف. ما بعرف، كيف ما بعرف؟ وقتاش بدنا نفرح فيك؟ قديش عمرك؟ درست اليوم من الحجة. شو وزنك؟ إيش وزنك؟ وايش طولك؟ طب وإيش وزنك؟ ايه لا بديش تحكي. وين رايحة؟ وين جاية؟ انه مش مصدقين انه انا جامعة. ولا أنا والله. تمثيل بتاع ميكا إيش؟ سؤال تكره حدا يسأل. وانت بدك تخطب. هذا أكتر سؤال أنا بكرهه. يعني تبقى في الحمام بقول لك شو بتسوي في الحمام؟ بدك تتجوز؟ ليش مخلعات شناري؟ قديش عمرك؟ قديش عمرك طيب؟ قديش وزنك؟ قديش وزنك؟ قديش طولك؟ قديش طولك؟ عندكم مشكلة بالإشي انتو. حديقة البطة كم من بطة فيها؟ هذه الفجالة. مظبوط سؤال. وين كاين؟ ايش اكثر سؤال بتكرهه؟ بدناش نفرح فيك. ليش بتعلق في البان هيك؟ مثلا طيب ليش هيك منظرك؟ ليش مركب تقويم؟ كل شيء ايه زي ايه؟ زي كل شيء. كيفك؟ الأمومة المبكرة والزواج المبكر. مين أسأل أول؟ أنا ليش؟ عشان ليديز فيرست. اوه اللي واقفة هون بس. ايش؟ بدنا نصور خلص يلا. يلا. اقسم بالله اذا بضلوا تلفوا حوالين بعض هيك. بحب امي وابوي واهلي وحبيبتي والله وانت والكل. حبيبي وانا حبيبي. مبسوط ابراهيم؟ أنا مبسوط بشوفتك. حبيبي الله يسعدك. والله أنا بحبك. حبيبي وانا بحب. امحي هذا المقطع والله هذا المقطع راح ينحط. هات 50 شيكل بحدك. أنت أي صف؟ انت اي صف؟ طب انت اي صف؟ توجيهي. لا اله الا الله. قلبي معك قلبي معك والله حبيبي. حبيبي الله يطلع لك برك. روح ادرس. انت مسيحي ولا مسلم؟ يا بي هالسؤال انا شو بكرهه بس جد. الحمد لله اسمي سعيد عيسى سعيد زرزر، مسيحي ولا مسلم ولا ببين؟ بيت جالة بيت لحم ايش في الهندسة. زائد فيك الدنيا وتمرق من هون يعني. نروح انا مش راح اطلعك بس يلا تفضل. ليش؟ يا زلمه محترم اه وزقرت واحنا بنحبك والله وي لاف يو حبيبي. لا أبوي بدي مصاري بحكي لي ليش. كيلو بدي اصرف على حالي. كيلو منين اصرف على اولادي؟ عن جد من وين اصرف على اولادي؟ خلفت كبدي. تصور ليش بدك تتصور؟ هيك عشان يصير مشهور. طب ايش كانوا يكذبوا عليك وانت صغيره؟ انه انا من ام روسيه عشان ابوي عاش في روسيا. اشوف الشكل. لا واضح كانوا يكذبوا عليك. صغيره ليش كانوا يكذبوا عليك؟ لا بكذبوا علي. طيب